عاملين ايه الاخبار؟ اهلا بكم في حلقة جديدة Q&A. السؤال كالتالي: انا والله بقالي كتير بتعلم انجليزي ومستوايا مش بيتحسن، وصراحة انا تعبت جدا من الموضوع ده وجالي احباط. طب في البداية كده، الاحباط ده امر طبيعي، والمشاعر اللي عندك دي حاجة طبيعية مادام انت بتسعى انك تحسن من نفسك. بس في البداية، لو انت باصص انك تاخد خطوة لقدام وانك تتحسن في اللغة، لازم في الأول تبقى عارف انت واقف فين. فليكن أنا دلوقتي مش عارف أنا مستواي عامل ازاي. في حاجتين هعمله: الحاجة الأولانية، هشوف أي بوست على السوشيال ميديا، أي ريكروتمنت، هقوله إن أنا مستواي فليكن مثلا B2 وعايز أعمل انجلش اسسمنت. فبعمل انترفيو، ربنا وفقني وأخدت الفيدباك، بشتغل عليه، ويجي يقول لي مثلا بعد شهر تعالى قدم معايا. حلو، كده حطينا ايدينا على أول خطوة وأهم خطوة. الخطوة التانية، هتعمل انجلش اسسمنت، شوف مستواك اكاديميك عامل ازاي، مستوى الفوكاب عندك عامل ازاي. ده رقم واحد، هتعرف انت واقف فين. رقم اتنين، ايه المصادر اللي انت بتتعلم منها. حاول انك تشوف كده مصادر تانية. وياريت بقى لو انت بتحاول، لو انت مستواك B1، يعني حاول انك تدور على حاجة B2. دايما انا مثلا فليكن مستواي B1، فانا مش هفضل اتعلم حاجات B1، لا، شوف B1 هاير، B2. تمام، ليه؟ فليكن هنبتدي بالاستماع. والله أنا مستوايا عايز يوصل لبي 2 بعد 3 شهور من دلوقتي، فهبتدي بأهم مهارة وهي الاستماع. طب أنا بسمع بي 2، هل نص الفيديو هفهمه؟ فليكن ماشي طب بالنسبة للنص التاني، في بعض الكلمات مش فاهمها. فأنت هتبتدي من هنا إنك تتعلم وتزود الحصيلة اللغوية بتاعتك وتشوف نطق الكلمات بيكون عامل إزاي. مع الوقت ومع الريبيتيشن هتلاقي الكلمات اللي هي كانت صعبة بالنسبة لك بقت طبيعية وعادية جدا. قيس اللي انا بقوله لك دوت على كل مهارة من ضمن المهارات. يعني اول حاجة انت بتعرف انت واقف فين، تاني حاجة المصادر اللي انت بتتعلم منها، لازم تتعلم من مصادر مستواها اعلى من المستوى اللي انت فيه بعد ما تعرف مستواك. وياريت تتعلم من نيتيف، ما عدا القواعد طبعا. ياريت تتعلم من نيتيف، يعني عندك ريتشل، عندك انجفيد، في بعض القنوات الكتير على اليوتيوب هتفرق معاك كتير جدا. استماع وقراءة. تمام. الخطوة التالتة هي المحادثة. المحادثة هنا أنا هقسمها لكذا حاجة. أول حاجة، يعني ياريت تطبق الخطوات دي لأنها هتفرق معاك كتير، ودي مش أنا بس طبقتها، لأ ده في ناس كتير بتطبقها ومستواهم ما شاء الله يعني عالي جدا في الإنجليش. أول حاجة، أنت بتتكلم مع نفسك إنجليزي أكنك داخل محادثة. أي كلام بيطلع من جوه دماغك تعمل كده، تسجل لنفسك وتقعد تتكلم بقى. كل اللي انت عايز تقوله طلعه. ده رقم واحد. رقم اتنين، انت بتقف قدام مراية وبتقف تتكلم اكنك بتحاضر، وبتبقى محضر الموضوع، بتسمعه وبتقرأ وبتكتب ملخص ليه، وتفضل انك تحاضر كده اكنك بتتكلم بس من غير ما تمسك اي ورقة. تفضل تحاضر وتفضل تتكلم، معنى صح بتهبط وتفضل تطلع اللي جواك. ده هيحسن مستوى الكونفيدنس عندك. تالت حاجة، ان انت بتدخل محادثة مع ناس. ممكن تدور على اي جروب او اي ابلكيشن هيساعدك انك تدخل على محادثات اونلاين. ابدأ ادخل خبط في الكلام مرة، التانية، التالتة، مع الوقت الدنيا هتمشي. لو ليك حد من صحابك وده هيكون افضل، انك تفضل تتكلم معاه كده في اي موضوع، اي موضوع ايا كان هو ايه. ويا ريت يختار لك هو الموضوع مش انت اللي تختاره. ليه؟ لو انا هختار مثلا موضوع معين هتكلم عنه، هتكلم في موضوع انا اعرف ان انا اتكلم فيه، مش عايز ابين نفسي ان انا مش شاطر في الانجليزي. تمام. لكن لما هو يختار لك موضوع، هيختار لك حاجة انت ممكن ما تكونش تعرفها، او حاجة انت هتفضل تفكر وانت بتتكلم فيها، وده الاحسن. ليه بقى؟ كده احنا خلصنا اول 3 خطوات. الخطوة الاخيرة، الخطوة الاخيرة دي مرتبطة باخر نقطة اللي هي تالت نقطة.
ان انت تتكلم. طب ايه هي بقى الخطوة الأخيرة؟ دايما لو عايز تعرف مستواك الحقيقي في اللغة، اطلع بره الصندوق. مش فاهم. اقول لك. دلوقتي انا داخل محادثة مع ناس هيتكلموا مثلا عن السوشيال ميديا، وانا معرفش غير الأسئلة بتاعت الانترفيو، حافظها صم كما أنزلت. هتتكلم ازاي بقى؟ فانت هتبتدي ايه؟ تفكر. ولما تفكر هتبتدي تكون جمل جوه عقلك. وبعد ما تكونها، انت الجمل دي عايزين نعرف هي الجرامر بتاعها صح ولا غلط. طب النطق. فانت من هنا بتبتدي تسأل نفسك أسئلة. أنا عايز أقول إيه؟ تفكيرك ده في حد ذاته، وإنك تصحح لنفسك، وإنك تبتدي تركز على النطق، وإن هو كل ده يتصحح لك، وإن كل ده يخرج بره ويتكتب في ورق ويتصحح، هيفرق معاك كتير. لو في جملة ما مثلا أنت بتقولها بطريقة غلط، وأنت حافظها على كده، وأنت ما تعرفش إنها غلط، بس لما جيت قلتها قدام حد وهو جاي هو صححها لك، وبعد كده هو جاي ازاي معلمك ازاي تقول الجملة بشكل صحيح لغويا، وتقولها بشكل صحيح كقواعد، وتقولها تنطقها بشكل صح. فده بيعلى من المستوى اللي انت فيه ده، يعني حاجة بتخليك مستواك تبقى احسن. الكلام اللي انا بقوله كله يعني عن تجارب كتير قوي. تمام. ومش كلامي انا بس، ده كلام ناس كتير لما كنت بقعد اتكلم معاه، وناس مستوى اعلى مني في اللغة. انا قلت الكلمتين. انت حابب تطبق، اهلا وسهلا. مش حابب تطبق، الامر في الاول في الاخر راجع لك. وزي ما بيقولوا كده، محدش هيخاف على مصلحتك الا نفسك. فلو انت بجد من جواك حابب انك تنجح، فاصبر. لان الموضوع هو بالفعل مش هينفع معاه غير الصبر والسعي. وبتمنى لكم التوفيق والسداد. سلام.